السلام عليكم البنات، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. هنا البنات بزاف سولوني على كيفاش نبدا خيط جديد في بناء الغرز هنا وفي هذا المعين ديالي هنايا. انا غادي نوريكم دابا الطرق بجوج. اول حاجة ديال بناء الغرز، بناء الغرز ها نتوما شوفوا البنات، خديت خيط اخر صافي، هذا حيدته من البرة وخديت واحد الخيط اخر جديد، جيت بحال هكذا، واخر غرزه هنايا غادي نثبت فيها الخيط، ولكن غنثبت فيها الخيط وهذا غيكون لتحت. ها نتوما بحال هكذا، بحيث هذا الخيط هذا يكون داير بحال هكذا، شفتوا؟ باش تكون لي داك الخيط منين طويتو ليه تكون لي هنا واحد العوينة صافي. هنا كندخل البره ياك، ملي كندخل البرة هذا كنزير واحد شوية، هذا كنزير واحد شوية ياك، وكنجي لهنا كندفعو بحال هكذا، كندوزو تحت هاد البرة باش ندير عليه غرزه واحدة اخرى باش ندير عليه غرزه واحدة اخرى هانتوما، باش يتحكم في نفس الوقت ونسميتو يتحكم ونكمل الدريس هكا بناء الغرز ديالي. ملي كندير بحال هكا كنحاول نشد هذا الخويط هذا، كنحاول نقبطو هنا بالبره. هنا البنات كيبغي شوية الخاطر، نتوما غنشد هنايا، غادي نحافظ غير على داك الخيط الجديد هو اللي غنشدو هنايا باش تكون ليا واحد العوينة صافي. وكنزير ونجر هذا حتى هو باش ما يبقاليش تما عيب صافي. كتشوفوا ها هي دي. غنجي تاني غندخل نخلي البرة تما، وغنشد عاوتاني هاد الخيوطه ما نخليهمش هكا. هاد الخيط الاول، هاد الخيط هذا اللي انا باغا ندفنو غادي ندوزو لتحت، شفتوا بحال هكذا ندوزو لتحت البرة، وغندير الغرزه ديالي باش ندير عليه غرزه، ونجي تاني ونشد هنايا او كنحافظ هنا على الغرزه، غير ديك الغرزه ديال الخيط ديال الخيط الجديد. هانتوما غادي نعاود تاني نجي ندير الغرزه من هاد الجهة هادي، ندخل هنا بحال هكذا. شوفوا دابا عاوتاني قلبتو لهاد الجهة، يعني خصني دائما ملي بغي نخدم الغرزه نخدم عليه باش يجي مرتق مزيان بحال هكذا. ها هو، ونحافظ على داك العوينة اللي كتكون عندي هنايا ديال بناء الغرز. غنعاود تاني غندخل في هاد العوينة هادي بحال هكذا، ونولي نقلبو بحال هكا. هذاك الخيط اللي باغا ندفن كنقلبو هكا باش نخدم عليه غرزه صافي. هنا غادي نخدم الغرزه ديالي. غنخدم الغرزه ديالي هكذا بشكل عادي، ها هي دي. ونولي تاني ندير هاد الغرزه هادي وثاني غادي نقلب هنايا هاد الخيط هذا اللي باغا ندفنو، غندوزو لهاد الجهة باش نخدم عليه غرزه. ها نتوما البنات شفتوا كتكملوا بهذا الشكل هذا حتى كتخدموا واحد الجزء، كتحسوا بهذا بانه ترتق وما غاديش يتسل او يتقطع. صافي وكتحلو. انا غنعاود معاكم. هانتوما دابا هذا ندير واحد البرة هنا. هانتوما دابا هذا غادي نجي غنخالف الخيوطه بحال هكا. صافي منين غادي نخالفو، غنجي لهاد الغرزه هذه اللي انا باغا نخدمها وغادي نخدمها بشكل عادي. صافي منين كنخدمها بشكل عادي كنجي هنا كنحاول نحافظ على الغرزه ديالي ديال هاد الخيط الجديد، ما كنشدش القديم. القديم كنخليه يمشي لي مع الخدمة وما كنشدوش، كنشد غير هذا الجديد بالبره بحال هكذا وكنجر. صافي ومن بعد كنجر هذا من لهيه باش ما يجيش باين هنا العيب وما يجيليش غليظ. نعاود معكم حيده اخرى. غنشد الخيوطه غادي نخالفهم، يعني هذا غادي نقلبو هذا الخيط القديم غنقلبو من الجهة اللي انا باغا ندير فيها غرسه. يعني دابا غنردو بحال هكذا، شوف بحال هكذا، وغنجي لهاد الغريزة ديالي هادي ها هي وغنخدمها. منين غادي نخدم الغريزة ديالي البنات غادي نجي لهاد الخيط هذا الجديد نحافظ هنا على الغريزة اللي انا كنخدم عليها دابا. هاياتي شوف ما كيجيش فرق ما بين هادي وهادي. صافي نكمل واحد المسافة هنا ونكمل خدمتي عادي. بالنسبة لهاد هنا كيفاش تبداو خيط جديد انا غنوريكم. ندير خيط اخر هنا البنات. اولا يعني انا اللي كيجيني احسن اولا انني خاصني نكون الخدمة ما نكونش مكملة السطر ديال الرانده. نحل هادو هانتوما البنات. من بعد ما حليت هاد ثلاثة الغريزات، خليت هاد جوج غريزات، خليت هنا غير جوج، وغادي نجي هنا لهاد الغرزه الثالثة من بعد ما درت الخيط في البرة، وغادي نخدم هاد الغرزه هادي هكذا. وهاد الخيط القديم نكون شاده بيدي باش نزيرو. صافي ونخدم هاد الغرزه الاخيرة. ولكن الغرزه الاخيرة شوف كيفاش غندير، نخدم غير على الخيط الجديد، القديم ما غاديش نخدم عليه. ما بغيتش انا داك الخدمة تجيني معنكشه في الطراف. بعد ما خدمت الغرزه الاخيرة كنجي هنا كنجي هنا وكندير الغرزه ديالي وكنشدها غير في الخيط الجديد بحال هكذا باش ما تجيش الخدمة ديالي معنكشه في الجناب. وكنخدم الغرزه الاولى عادية، والغرزه الغرازي هادو اللي مازالين عندي كنخدمهم وكنحاول نديرهم تحت داك الخيط القديم، كنحب نديرو لتحت باش كيتثبت. بحال هكذا. صافي كنكمل الخدمة ديالي بشكل عادي، وهذاك الخيط عندي كنخدم عليه. ملي كنوصل لهنا كنخدم عليه بحال هكا، كنجمعهم كاملين. كاين اللي كيخدم يسطر وجوج وكيقطع، انا لا، حتى كنكمل تقريبا مربع كنحس به بانه ترتق مزيان وعاد كنقطعو. هنا الغرزه الاخيرة ما غاديش نخدمها عليه باش ما تجيش غليظة في الجناب. بحال هكذا. صافي منين غنرجع ثاني الغرزه الاولى ما غاديش نخدمها على الخيط اللي كندفن. صافي وهادو اللي عندي في الوسط بجوج كنخدمهم على هذا الخويط هذا. اللي راني كندفن فيه. صافي حتى الغرزه الاخيرة ما كنخدمهاش على داك الخيط. ومنين كنكون راجع حتى هاد الاخيرة ما كنخدمهاش على الخيط، كنخدمها عادية. صافي وهاد جوج اللي في الوسط كنخدمهم على الخيط، ودائما كنزيرو هكا بيدي باش ما يجيش مرخي ويجيني غادي مع الخدمة مزيان. والاخيرة كذلك ما كنخدمهاش على الخيط اللي كندفن. صافي والاولى هاد جوج للوسط غنخدمهم على الخيط. هاد الاخيرة كنخدمها بوحديتها، شفتوا معايا؟ صافي ملي كنكون راجعه ثاني هاد الاولى كنخدمها بوحديتها، والوسط كنخدمهم على الخيط. الخيط كنقصد الخيط البنات هذا اللي انا كنرتق فيه. بحال هكذا. وهاد الاخريه كنقز الخيط ما كنخدمش عليه. صافي ملي كنكون راجعه نفس الطريقة.